في عام 1991 التقى مبتكر لعبة فاينل فانتسي هيرونوبو ساكاغوتشي بمحرر سابق في مجلة شونين جامب كازوهيكو توريشيما. أراد منه ساكاغوتشي أن يضمن في مجلته تغطية للجزء الرابع من سلسلة ألعاب فاينل فانتسي، فرفض توريشيما طلبه وانتقد هذه السلسلة. ثم نشأت بينهما صداقة متينة، وبعد عام راودت ساكاغوتشي فكرة الجمع بين أفضل ما في ألعاب فاينل فانتسي وأفضل ما في لعبة مسعى التنين دراغون كويست لصنع لعبة واحدة. فاقترح توريشيما أن يتكون فريق هذه اللعبة من هيرونوبو ساكاغوتشي ويوجي هوري مبتكر دراغون كويست وآكيرا تورياما مصمم شخصيات دراغون كويست. お子さんはちなみにどのぐらいやってますか？ゲームは。ファミコンですか？毎日ですよ。毎日やってるんですか？まあしゃあね。 بعد جهود ومصاعب صدرت لعبتهم عام 1995 لعبة كرونو تريجر التي تجاوزت كل توقعات صناعها حتى صارت تعد واحدة من أفضل الألعاب عبر التاريخ. بعد هذا المشروع الناجح افترق الفريق الذي لقبته شركة سكوير سوفت بفريق الأحلام. ثم بعد سنوات قليلة ترك هيرونوبو ساكاغوتشي تلك الشركة وغاب في جزيرة هاواي. وهناك وبينما هو يتصفح كتاب آكيرا تورياما الفني حاول أن يرسم ظل التنين، وحينها خطرت له الفكرة واعتزم صنع لعبة مبنية على فكرة الظلال بعدما تأكد أن ما من أحد سبقه إليها. ومن هنا بدأت قصة بلو دراغون، قصة التنين الأزرق. إنه التنين الأزرق. بلو دراغون. بلو دراغون. بلو دراغون. بلو دراغون. بلو دراغون. بلو دراغون. ماذا ستفعل لو تحليت بالقوة بالفعل؟ كازوهيكو توريشيما هو الذي اكتشف آكيرا تورياما وقاده إلى إخراج ما بجعبته من إبداع في مغامرات رانا ودراغون بول، وهو الذي ألزم صناع لعبة كرونو تريجر أن يجعلوا في القصة جانب خيال علمي، لأن تورياما مل من تصميم شخصيات العصور القديمة. ولطالما اعتقد توريشيما أن الألعاب تعد هدرا لتصاميم تورياما، فتصاميمه تجسد في اللعبة وتقف عند هذا الحد. لهذا أراد توريشيما للعبة القادمة التي سيصمم تورياما شخصياتها أن تكون أكثر من مجرد لعبة. أرادها أن تكون مشروعا متكاملا تصنع منه لعبة ومسلسل رسوم متحركة وبطاقات لعب وقصة مصورة. لكنه ظل حائرا حتى جاءه هيرونوبو ساكاغوتشي. حينها وجد توريشيما فرصته في أن يجعل مما لدى ساكاغوتشي مشروعه المنشود، وأن يعيد به أمجاد فريق الأحلام ونجاحات كرونو تريجر. كان ساكاغوتشي قد عاد إلى اليابان أخيرا والتقى بأصدقائه وأخبرهم بأنه ينوي صنع لعبة مع آكيرا تورياما، فسخروا منه لأنه بعدما ترك شركة سكوير سوفت أصبح مجرد مطور ألعاب أعزل بلا فريق تطوير، فمن الذي قد يرغب بالعمل معه؟ استاء ساكاغوتشي من سخريتهم وقرر المجازفة. اتجه إلى توريشيما طالبا منه وصله مرة أخرى بتورياما ليصمم له شخصيات لعبته القادمة، ولم يمانع أن يصنع مسلسل رسوم متحركة مقتبس من لعبته، ولكن كان عليه أثناء تأليف القصة أن لا يؤلفها باعتبارها مجرد قصة للعبة، بل وجب عليه الحرص على جعلها مهيئة أيضا لتكون مسلسلا.
وهذا ما شكل له تحديا كبيرا مع آكيرا تورياما. بعدما انتهى ساكاغوتشي من تأليف قصته، أخذها مع بعض الرسومات إلى آكيرا تورياما، وهناك حدث ما لم يكن في حسبان ساكاغوتشي. في البداية لم يفهم تورياما فكرة الظل المتحرك، وبعدما شرحها له ساكاغوتشي وأفهمه إياها، رفض تورياما العمل على هذا المشروع. يقول تورياما أنه قبل قراءته قصة التنين الأزرق كان متأهبا لرفض المشروع إن بدت له القصة شبيهة بلعبة مسعى التنين دراغون كويست، لكنه حينما قرأها رفض تصميم شخصياتها لاعتقاده أن القصة غير مشوقة. وبما أنه إنسان طيب لم يكتفي بالرفض، بل قدم عددا من النصائح والمقترحات التي قد تصلح القصة وتجعله يغير رأيه. أوجع الرفض ساكاغوتشي وأصابه بإحباط شديد، لعلمه أن تورياما قلما يرفض أحدا هكذا. وما زاد إحباطه أكثر أن قصته رفضت وهي شبه مكتملة ومعظم شخصياتها جاهزة، لكنه لم يعمل بنصائح ومقترحات تورياما ليصلح هذه القصة، بل تخلص من قصته كليا وابتكر قصة جديدة مستعينا بنصائح وتوجيهات تورياما. هذه المرة قال تورياما: حينما قرأت السيناريو فوجئت بأنه يصور عالما فريدا للغاية ويحوي عناصر خيال علمي قوية، وقد كانت الرسومات التصويرية المرفقة للتعريف بالعالم مبتكرة ورائعة جدا. حينها أيقنت أنني سأستمتع بالعمل على هذا المشروع، لهذا قررت الموافقة على تصميمه. بعد موافقته تهافت الجميع ليشتركوا في هذا المشروع، فوقع الاختيار على شركة مايكروسوفت وآرتون. So here we are now in Tokyo, just a few hours away from bringing the Xbox 360 to the most loyal gamers here, our Xbox Live subscribers, some of the most loyal gamers that have stuck with us through here some difficult times in Japan. But I think this next generation will pay off your loyalty and then some. And I look forward to joining you tomorrow morning right here as we start to sell the Xbox 360 and throughout Japan. Sam Rockmore.
history tells us that no great empire lasts forever. And in the case of the Sony PlayStation, obviously it has been a great empire, but when a superior culture comes along, typically that means the end of that empire. I think for me that the most important thing is that we have the support of every major Japanese publisher behind us, whether it's Square Enix, Namco, Capcom, Bandai, Sega, Tecmo, every single Japanese publisher is supporting Xbox 360, not only here in Japan, but also around the world. And I'm very proud of the fact that we have now been able to get that support from the Japanese development community. Okay, hold on. Further in the future, titles like Blue Dragon from Sakaguchi-san are coming. صمم تورياما شخصيات اللعبة وعالمها وآلاتها بالإضافة إلى رسومات هندسية تفصيلية للآلات والأماكن، ولم يكف عن تقديم التوجيهات والاقتراحات لساكاغوتشي حتى خلال صنع اللعبة. كانت شخصيات اللعبة 8 في الأصل، فطلب تورياما أن يبتكروا شخصيات ملائمة للعبة، ولتنفيذ طلبه اضطر ساكاغوتشي أن يعيد إنشاء 5 شخصيات منها بسيناريوهاتها من الصفر. ثم جاء تورياما باقتراح آخر قائلا: من الشائع أن يسوء عالم اللعبة ثم يعود لما كان عليه، عالما عاديا، لكن أما من قصة يصبح فيها العالم أفضل مما كان؟ لم يعمل ساكاغوتشي بهذا الاقتراح، وقال واصفا العمل مع تورياما: بصراحة مرت أوقات ضايقتني فيها بعض تعليقاته، لكني لا أنكر أن آراءه في ذاتها كانت قيمة، وقد أحسست بصدقه في مشاركته معنا لأنه لم يجاملنا. 最初の段階で鳥山さんと打ち合わせをやっていたんですけども、やっぱりなんかお互いこうしっくりこないようなところがあって、一度その全部かなりですね、キャラクターももうできてましたし、お話もほとんどエンディングまでできてるものを全部一回没にしたんですね。全部一旦まっさらに白紙にして、でもう一度作り直したんですけども、でその時に鳥山さんがすごくいいアイデアを3つぐらいですかね、かなり後半のどんでん返しに近い部分とか、あとは、大きなその話の流れの中でよくその最初平和な時代があって、最悪がこう災いが訪れて、で元に戻っておしまいっていう話はあるんだけど、坂口さんその最初よりもこう災いを取り除いた後にもっとこういい世界になってるとか、世界に変化が訪れてるような話ってあんまりロールプレイングゲームではないよねっていうようなこととか、だからそれをやっぱりぜひね、鳥山さんがそれだけもう乗っていろんなアイデアを出してくれてるんで、やっぱりそれを使いたかったし、そういう意味で本当泣く泣くですけどね、もうできてるものを一回壊さなきゃいけないから、でも壊してもう一回作り直したようなことありましたね。لما كان فريق الأحلام يصنع لعبة كرونو تريجر عام 1994 لم يتمكن الملحن الشاب من إتمام معزوفات الموسيقى بسبب مرضه، فأتوا بصاحب الخبرة ملحن فاينل فانتسي نوبو أويماتسو ليكملها عنه، وهذا الملحن يعده ساكاغوتشي رجل المهام الصعبة فيما يتعلق بالموسيقى، وكان يأمل كل الأمل أن يوافق أويماتسو على المشاركة في تأليف وعزف بعض الألحان للعبة التنين الأزرق، ففاجأه أويماتسو بإصراره أن يتولى بنفسه كل ألحان اللعبة، سواء الموسيقى التصويرية أو ألحان الأغاني.
يقول أويماتسو أن سلسلة فاينل فانتسي قيدته بنوع محدد من الألحان، وأن ساكاغوتشي منحه حرية كاملة في تأليف ألحان التنين الأزرق وفق ما يراه مناسبا. فرأى أويماتسو أن تتسم هذه اللعبة بموسيقى البوب الشعبية إضافة إلى معزوفات حماسية لبعض المراحل. وكان له رأي في كلمات الأغاني التي ألفها ساكاغوتشي. 坂口さんの歌詞って例えばこう普通歌の形って五七五とかそういうなんていうんですかね、一番の A の部分は10文字だったら A ダッシュの部分も大体10文字とかでくるんですけど、意外とこうそれがバラバラだったりするんですよね。でそれをね初めどうしようかなって思って、これをちゃんと字数合わせてほしいっていうふうに言おうかと思ったんですけど、でもね意外とクリエイトするものを作ることって型にはめない方がいいんじゃないかと思って、坂口さんがこういう言葉を使いたいっていうふうに思ったら、それをじゃあ作曲する側がその型にとらわれることから離れてどういうふうにメロディーにできるかっていうのをすごく、考えましたよね。でそれはそれでいいと思うんですよ。歌詞ってこうでなければならないっていうものってないと思うんですよね。鳥山さんすごい。そうっすか。Speaking of Toriyama-san, what is he like to work with? And the reason I ask is because one time I asked Uematsu-san the same question, and despite the fact that they've worked together on projects, he said that he's never actually been in the same room with Toriyama-san. 上松さんこもって音楽作ってるからね。あんまりチームには入ってこないよね。一人で仕事してる。So with Uematsu-san, he sort of likes to work by himself. Yeah. So he's actually the one that's kind of in his little hole working on his own operation. He doesn't really come out as much, despite the lonely guy. Lonely guy. でも鳥山さんはもうとにかくやっぱ発想がすごくて、次から次へアイデアをいろいろ出してくるのと、ただ面白いのはフォトショップのバージョン1か2を使ってて、それに慣れちゃってるんで、もう最新のフォトショップは使えないの。だから鳥山さんの Mac に本当一番最初のフォトショップが入ってるんですよ。حينما زار تورياما فريق تطوير اللعبة، طلبوا منه أن يمنح صوته للشخصية التي تمثله، الآلي توريبو. وكانت تلك المرة الأولى والوحيدة التي شارك فيها تورياما بصوته في أحد مشاريعه.これはね久々に本当に、鳥山さん、上松さん、僕にとっても一番こう仕事がしたい人たちがもちろん集まってくれたし、何しろ自分も全力で作れたと思うんですよね。でこれはね本当に子供みたいな感じですね今はね。But while we have so much to offer gamers around the world, we can't forget that few markets are more influential, both to video game fans and to cutting-edge game developers, than Japan. We're committed to bringing inspired, imaginative content to the Japanese market, and we'll have the help of one of the most legendary game developers in the world, Hironobu Sakaguchi. Sakaguchi-san, I'd like to welcome you to Los Angeles. As many of you know, Sakaguchi-san and his incredible team are currently working on 2 titles that will push creativity and innovation even further into the next generation. Both are published exclusively by MGS for the Xbox 360. Let's take a look at one of those titles.
We've got great content coming to the Japanese market, and we won't have long to wait. Blue Dragon will be available in Japan this holiday. توفرت اللعبة أخيراً في شهر ديسمبر عام 2006 محققة ضعف النجاح الذي توقعه صناعها، وحظيت باهتمام إعلامي ياباني وأمريكي باعتبارها من أبرز عناوين الجهاز الصادر حديثاً آنذاك Xbox 360. 行くぞ。自分の影に勝つんだ。奴らにとってはまだ戦争は続いているのよ。壊れちゃうよ。ひどい。何が始まるんだ。無限のエネルギー、巨大人の思い、全ての力を私は受け継いだ。お前ら虫けらなずに負けるわけがない。ブルードラゴンはですね、久々にこう自分の中でやりがいのある仕事でした。ブルードラゴン頑張ってたくさん仕事しました。絶対に面白い自信がありますので、ぜひ遊んでみてください。お願いします。So this is the Blue Dragon game, illustrated by the very famous Akira Toriyama. It's like you're actually watching an anime. If you like Dragon Quest, you'll probably like Blue Dragon. ものすごくいい作品だったと思います。自画自賛になってしまうんですけども、自分でプレイして最後まで行ってエンディング行ってこうちょっとこう胸が詰まるっていうか、本当にこういい気持ちにさせてくれる、なんかそんなところまでクオリティとしていけたんじゃないかなっていう今回は感触があります。もうぜひ皆さんにも楽しんでいただきたいなと思います。個人的にこの作品が一番好きっていうのはありますか？自分が手掛けた。やはりこれも全然おそらくアメリカの視聴者の人たちは全く知らないと思うんですけど、30年前に一番最初にデビュー作品として作ったのが「ニヌスの不思議な旅」という作品で、その作品が当社の一番最初のデビュー作品で、うちの僕自身がいろんな人たち、うちのスタッフたちに言ってるのは、ニヌスに始まってニヌスに帰ろうねと。قبل صدور اللعبة بدأ استوديو بييرو تنفيذ مسلسل الرسوم المتحركة بدءا من اختيار المخرج وإطلاعه على القصة وشخصياتها، وقد أوضح المخرج وهو يوكيهيرو ماتسوشيتا أنه وافق فورا على إخراج المسلسل لأنه مهتم باللعبة، وقال أنه لكي يتمكن من صقل رؤيته لعالم وقصة التنين الأزرق أعاد قراءة رواية سيد الخواتم، فهو يعتبرها أصل الخيال. そうですね、ブルードラゴンと、新番組の花咲ける青少年、それからブリーチをやっております。この1回だけですか？そうです。そうですね。みんなの仕事量は結構多いそうです。そうですね。24時間電気がついてるぐらいなので、仕事としては大変だと思います。よくいろんな世界とどういうところで違うんですかっていうような質問もよく受けるんですけれども、そんなにその作品を作るっていう部分での違いはそんなに大きな違いはないと思うんだけども、やや違うっていうふうなことを言うならば、やはり相当ストーリーの作り込みはすると思うんですね、日本はね。それとやっぱりそれに伴ってやはりキャラクターの掘り下げ方っていうのもやっぱりものすごくそのキャラクターというものをもっともっと掘り下げた形で描くっていう部分のね、描き方は他のアニメーションの番組とはちょっとその辺が違うんじゃないかなっていう気もするし、でやはりいろんなファンの方々に聞くと、ストーリーの面白さもともかくとしてやっぱりそのキャラクターの魅力であるとかね、そういう魅力にやはりファンの方々が共感を呼ぶというのは
عمل على صناعة مسلسل الرسوم المتحركة طاقم مميز مثل أكاتسوكي ياماتويا الذي كتب قصة المسلسل بموسميه وشارك أيضا في كتابة سيناريو وحوارات حلقات عدة. كذلك المخرج الفني لرسم الخلفيات شينشي تانيمورا، وهو رجل عريق في هذا المجال. これが最初の状態で、これを元に整理したものを、でそれを線を少し整理して清書したのがこれです。形が多少違ったりすることもあるんで、刃の本数が1本なかったりとか、そういう部分がちょっと難しかったです。私の仕事はアニメーターさんが描いていただいたカットを最終的に、絵として動くように、していく部署です。こちらではアニメーションの撮影という作業を進めているんですけれども、まずですね、作画終わった後の、仕上げさんが塗ったセルというものがありますので、こちらの方に、載せます。それと、同じく背景さんが作業していただいた、背景のものを背景とセルを組み合わせていく作業です。وامتاز المسلسل ببعض معزوفات نوبو أويماتسو من اللعبة إلى جانب كم من ألحان ألفتها الملحنة الشابة ميغومي أوهاشي. وبيّنت ميغومي أنها لتلحن عملا ما عليها الاطلاع على تفاصيل شخصياته وقصته، وعلى المخرج أن يخبرها بنوع الإحساس الذي يريد إيصاله للجمهور. لا تؤلف ميغومي الموسيقى التصويرية لتعكس أفعال الشخصيات، إنما تؤلف موسيقى تعكس قصة المسلسل إجمالا، فهي لا تريد جعلها وسيلة لعرض مشاعر الشخصيات، بل تريد أن تمتزج الموسيقى مع مجمل أجواء المسلسل. كما أوضحت ميغومي أنها حين تلحينها مسلسل غاندام حرصت على تجنب إيقاع ألحان غاندام السابقة لتأتي بشيء جديد. ويمكن من ذلك استنباط ما جرى مع تلحينها التنين الأزرق، حيث أنها حتما استمعت إلى ألحان أويماتسو للعبة وخرجت بألحان تلائم في نظرها قصة المسلسل ولا تشبه ألحان أويماتسو. عبر الممثلون عن سعادتهم بالعمل في هذا المسلسل، لأن رسوم تورياما التي نشأوا عليها صغارا ستكون بأصواتهم هذه المرة. أما هيرونوبو ساكاغوتشي فقال أنه يريد توسيع عالم التنين الأزرق ليس فقط عبر الرسوم المتحركة بل عبر الألعاب أيضا، ملمحا إلى نيته صنع جزء آخر للعبة. وحينما سئل عن الأعمال الأخرى للتنين الأزرق كالمسلسل أو القصة المصورة التي رسمها رسام مذكرة الموت، اكتفى بقوله أن دور آكيرا تورياما كان محوريا لمشروع التنين الأزرق بأكمله، أي أنهم أتوا به أصلا ليصمم شخصيات المشروع شاملا اللعبة والمسلسل، وأن تورياما غاب عن مجال الرسوم المتحركة بعد انقضاء مسلسل دراغون بول، وأنه بلا شك كان متحمسا للعودة إلى هذا المجال، فبذل جهده في تصميم الشخصيات وعالم القصة، وسرعان ما أراد رؤية تصاميمه في شكل رسوم متحركة. وهذا ما أكده تورياما، حيث قال:
كان السيناريو يحمل إلى حد كبير طابع مجلات الشباب، مليء بالمغامرات والإثارة التي تحبس الأنفاس في أجواء من الخيال العلمي. أثناء قراءتي إياه لمحت في ذهني ارتسام بعض مشاهده في شكل رسوم متحركة، وكان الأمر مثيرا للغاية، ولولا تلك الإثارة ما كنت لأنجزه. ثم علق على عودته إلى مجال الرسوم المتحركة بعد غياب قارب 10 سنوات قائلا: أتطلع بشوق إلى القصة الجديدة. أعتقد أن هذه ستكون آخر مساهمة لي في عمل أنمي بهذه الطريقة. مع هذا الطاقم الرائع كل يقين أنه سيكون إنتاجا ممتعا. نقل تصريحه هذا إلى المخرج ماتسوشيتا، فقال أن عملهم على ما قد يكون آخر مساهمة لتورياما في هذا المجال يشكل ضغطا هائلا عليهم، لكنه في نفس الوقت يعده إنجازا لهم، وبين أنه هو وطاقم العاملين على المسلسل يبذلون قصارى جهودهم لجعل التنين الأزرق تحفة فنية. عند النظر إلى الرسوم التوجيهية لرسامي المسلسل يتبين مدى حرصهم على إتقان نمط رسوم تورياما، ولذلك ثمة الكثير من التوجيهات الصريحة بمحاكاة رسم دراغون بول. فمثلا في لقطات بطل المسلسل توجيه صريح أن يجعل تضليل شعره مطابقا لأسلوب شركة توي في تضليل شعر شخصية جوكو. وفي كثير من إرشادات رسم عيون الشخصيات إحالة إلى مشاهدة دراغون بول. حظي هذا العمل بترويج كبير في اليابان قبيل وأثناء عرضه، حيث تصدر موسماه معرض طوكيو الدولي للرسوم المتحركة، وأقيمت لأجله مسرحية خاصة في ساحة مجمع سانشاين سيتي العريق شارك فيها الممثلون اليابانيون من المسلسل.そんなに見つめられると照れるマル。マルに惚れちゃいけないマルよ。ブルードラゴン4月7日土曜朝9時スタート。人生の価値はお金じゃないマロ。パンツマロねえ。ブルードラゴン4月7日土曜朝9時スタート。パンツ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 。ブルードラゴン4月7日土曜朝9時スタート。引入空中自由战斗系统，开辟庞大的空中战场天空之城。 في جانب آخر من آسيا صدرت في أواخر عام 2008 لعبة صينية لأنظمة ويندوز مشتقة من لعبة الرحلة إلى الغرب التي تتمحور حول الرواية الصينية الشهيرة، وعنوان تلك اللعبة التنين الأزرق. وفي رسوماتها نسخ صريح لأسلوب آكيرا تورياما، بل حتى شعار اللعبة مطابق لشعار المسلسل الياباني. وفي العام الذي يليه نشر إعلان لفيلم رسوم متحركة صيني لنفس تلك اللعبة، وكان بنفس التصاميم المنسوخة من أسلوب آكيرا تورياما، لكنه حذف بعد ذلك. من المرجح أنه ألغي بعدما اكتشف الصينيون واليابانيون والإيطاليون أنه مسروق من المشروع الياباني.
الوقت الآن. تولت شركة فيز ميديا توزيع المسلسل الذي دبلج في استوديوهات بوليس الأمريكية، كما جاءت نسخة فيز ميديا برسومات معدلة تتناسب مع قوانين البث الأمريكي مع حذف العديد من اللقطات. وقد عرض المسلسل في قنوات كارتون نتورك العالمية، وروجت له بشكل خاص كارتون نتورك التايوانية. 亲自挑选影视者，成为你的冒险队员。快上卡通频道网站，参加蓝龙冒险队选角大会，就有机会得到 Xbox 360游戏机地图，还有人偶见面会哦。蓝龙特展详情，蓝龙星期五晚上7点起，只在卡通频道。امتازت الدبلجة العربية بأصوات الفنانين والإذاعيين الأردنيين، حيث اشترت قناة MBC3 الموسم الأول بنسخة فيز ميديا وأرسلته إلى مؤسسة التسويق والإنتاج الإعلامي ليدبلج. وقد عربت معظم الأسماء في الدبلجة العربية، سواء أسماء الشخصيات أو أسماء الأماكن، مثل مملكة جبرال التي صارت مدينة جبرة. هناك طريق مختصر من الغابة. لا علاقة لنا بالدفاع عن قريتكم. أنا وصديقي لسنا معلمي فرسان. إن كنت صادقا بشأن إنقاذ قريتك افعل هذا بنفسك. لا أصدق هذا. انتهى هذا النقاش. هكذا إذن لقد خيبت أملي أيتها الفتاة. الممثلة رانيا فهد تلعب عادة أدوار الفتيات الطيبات أو الأولاد الصغار، لكنها هذه المرة أدت شخصية الفتاة الغامضة زورا، والتي عرب اسمها إلى تمارا. كما أدت رانيا فهد أيضا دور بوكيه، وهي شهد في الدبلجة. شخصية كلوك عرب اسمها إلى سالي، ولعبت دورها الممثلة وفاء عبد الله. أما جيرو ففي دبلجته حالة مميزة ونادرة، حيث عرب اسمه إلى نفس اسم الممثل الذي يلعب دوره، عامر، وهو بصوت الممثل عامر شتية. وتلك الحالة النادرة حدثت سابقا مع مركز الزهرة في عمل شارك فيه الفنان السوري عادل أبو حسون، حيث أدى دور السيد عادل والد سامي ووسيم في مسلسل أنا وأخي. المذيع زيد الخلايلة لعب أدوارا متنوعة، أبرزها دور الشرير الرئيسي حران ومارو مارو وظل عامر الوعل. كذلك لعب المذيع لؤي مسلم أدوارا من بينها ظل مارو مارو النمر ومدرع وعرفان. أرحب بكم جميعا أعزائي أينما كنتم، أرحب بكل من يستمعون إلينا وسينضمون إلينا. طبعا سأكون معكم بمشيئة الله غادة فرح. البطل تشو عرب اسمه إلى فارس، ولعبت دوره المذيعة غادة فرح، التي أدت أيضا دور نمام ودور ظل سالي العنقاء، وكانت هي الراوية في الحلقة الأولى. أما التنين الأزرق فكان بصوت المذيع علاء التميمي، الذي أدى أيضا دور كمال معلم الفرسان. أي رجل؟ أنت تعني كمال صحيح؟ كمال أكثر معلمي الفرسان احتراما وقوة في مدينة جبرة. اعتقدت أن العالم بأكمله يعرف بأمره، لكن يبدو أن شهرته لم تصل إلى قريتك فارس. معلم فرسان حقيقي. وهل هناك واحد كذبي؟ معلم فرسان كما أريد أن أكون. مارو مارو
أعلم كم أنت غاضب. واضح أن هذه ليست لعبة أو مزحة. حسنا، أنا معك يا مارو مارو. أنا مستعد للقتال ولبذل أقصى طاقتي لأجعلك تحقق العدالة بقوة كما تريد يا مارو مارو. نحن نقاتل بالعدالة. أية عدالة؟ يجب أن نذهب. احترز سمير. كمل سيدة كوري، كمل. سيدة كوري أقدم لك الطبيب كلاوديوس روغو. أنسيت غسان الذي قاد جيشا ضخما ضد المتمردين لكنه استخف بهم فتمكنوا من شن هجمات صغيرة لكن مؤثرة وطال النزاع لسنوات. بقوة كبيرة يمكننا دفع الأعداء إلى الخلاء وإجبارهم على قتال لا يمكنهم الفوز به، وعندها سوف أسحقهم كالحشرات. علمت أنني سألحق بك فارس، لن تفلت مني بهذه السهولة. يا إلهي، لا أصدق أنني وصلت قلعة جبرة. الجميع هنا الآن. علشان هيك أنا كمان انتقائية بأدواري، يعني بحب أخذ الإشي اللي ما بيسحبني كتير من البيت. علشان هيك كمان الكرتون والإذاعة والمجال الصوتيات هذا أخذ مني كتير سنين، أكتر لأنه محدد أكتر. تقدري تتفقي مع الاستوديو من أي ساعة لأي ساعة بدك تسجلي. فمرت علي فترة كتير طويلة أنا ما أشتغل بالفن إلا بالفترة اللي ولادي فيها بالمدرسة. لا تستحندي. أتذكرين يوم الحادث تمارا؟ تمارا اطمئني، لدي خطة. ماذا؟ إنه محق. لما لا تشارك أيها التنين الأزرق؟ نحتاج إلى هزيمة هذين الرجلين. لا أحد يصدر لي الأوامر. من يقوم بالهرب الآن؟ أيها التنين الأزرق، تمالك نفسك. أنا في خير يا فارس. قم أنت بالتركيز فقط. هذه هي الروح المطلوبة. إذا الآن نعود إلى الأردن، إلى الأخ علاء التميمي. مشاهدينا الكرام، انطلقت الآن قنوات اقرأ الدولية في كل أنحاء العالم. الحمد لله على نعمته، ونحيانا نشهد انطلاق قنوات اقرأ الفضائية. بداية كان ذلك في عام 1998 وهي في 2011 تنطلق قناة اقرأ الإنجليزية لتكون بداية لانطلاق قناة اقرأ الفضائية بكافة أنحاء العالم إن شاء الله باللغات المختلفة كما ذكر سعادة الشيخ صالح كامل. أتريد أن تصبح معلم فرسان فارس؟ لا أعرف. اسمع فارس، مهما كان الذي تحاول الحصول عليه فهناك شيء لا يتغير، شيء مهم، أن تفتح قلبك للآخر. قلبي؟ عرض الموسم الأول حصريا في قناة MBC 3 وتكرر عرضه بين عامي 2009 إلى 2011، ثم في عام 2014 عرض الموسم الثاني، وهذه المرة دبلج مباشرة من النسخة اليابانية الأصلية مع الحفاظ على الأسماء اليابانية، ودبلج أيضا في الأردن ولكن باختلاف في الأصوات والأدوار نظرا لاختلاف الطاقم إثر غياب معظم مدبلجي الموسم الأول عنه. فمثلا غابت شخصية تمارا عن الموسم الثاني، وغابت غادة فرح عن دبلجة الموسم الثاني، فانتقلت رانيا فهد من دوري تمارا وشهد إلى دور بطل المسلسل، تاركة دور شهد لوفاء عبد الله التي بدورها تركت شخصية سالي.
وحتى في الدقائق القليلة التي ظهرت فيها تمارا في الموسم الثاني لم تلعب رانيا فهد دورها، وبدلا منها أدت الدور المذيعة ولاء الخوالدة التي أدت أيضا دور سالي. كما شارك معهم كل من الفنان هشام حمادة وفخر عبنده وأحمد الآغا الذي أدى دور التنين الأزرق. ピオにとってみれば本当にラッキーなことで、番組がヒットし続ける限り日本の放送は放送しますし、やはり長くそうやって人気を保つためのいろんな方策という部分で言えば、やっぱりお話作りだとか、当然そこでどれだけそのオリジナルのシナリオを書くときっていうのはやはり原作のいろんなものを壊さず、テイストを壊さずにね、シナリオを作り込むというのは非常に神経を払うんですけれども、そういうふうにしてやはり原作とあまりこう逸脱しないような一つのストーリーを続けていくっていう部分で言えば、非常にストーリーの作り方もね、みんな頑張ってやってくれてるんじゃないかなと思います。الفضل لطاقة الشمس لأنهم تعلموا منها كيفية السيطرة، فقد عاش شعب هيفا بسلام وازدهرت بلادهم. في الوقت نفسه كانت توجد حضارة أخرى في الشرق على طرف المحيط الأطلنطي، حضارة شعب الأطلنطس. عرفوا كيفية استعمال طاقة الشمس وقاموا ببناء حضارة ضخمة أيضا، وفي يوم نشبت حرب رهيبة بين البلدين، والسبب كان تافها لدرجة أن التاريخ لم يذكره. من أشهر الأفكار التي تبنى عليها القصص فكرة أن القدماء كانوا أكثر تطوراً من أبناء الحاضر، هذا مع اختلاف تصويرها، ولكنها تتفق في أن كارثة أنهت تلك الحضارة المتقدمة وربما أفنتها. جاءت تلك الفكرة في قصص ألعاب عديدة، من بينها القصة التي ألفها يوجي هوري للعبة كرونو تريجر، أو قصص سلسلة فاينل فانتسي لهيرونوبو ساكاغوتشي. وفي قصة لعبة التنين الأزرق ذات الفكرة، حيث بلغ الأولون مبلغا غير مسبوق من التقدم التقني والمعرفي وأيضا السحري، وهذا ما أوصلهم إلى كيفية استخراج وحوش من ظلالهم. ثم صنعوا الوحش نمام لينهي الحروب الأزلية بينهم بسلام، فاستنزف الوحش قوى سحرهم وأفسد في أرضهم وأنهى حربهم حينما أصبح هو عدوهم، فتمكنوا من ردعه وحبسوه، لكن حضارتهم اندثرت وسط الحرائق والهلع. لم يبق من أهل تلك الحضارة سوى الشرير حران وقرينه نمام وكل الآلات التي اخترعها الأولون، وأبرزها الجنرال مدرع، وهو الآلي الذي نصبه حران وليا على بقية الآليين بعدما أقسم له بالولاء. كما استولى حران على أكثر ما برع الأولون في صناعته، طائراتهم المدججة بالأسلحة. القصة في مسلسل الرسوم المتحركة ليست بعيدة عن قصة اللعبة. لا بأس، سأبسط الأمر لك. منذ القدم وجد في العالم الضوء والظلام. بمرور الوقت بدأ هذان العنصران المختلفان بالصراع على السيطرة، واشتعلت الحرب. علق العالم بأكمله في نزاع هائل دام سنوات عديدة. بدا أن الحرب ستدوم إلى الأبد، حتى حدث أمر غير اعتيادي. ظهر جنود الضوء السبعة فجأة. من أين أتى الجنود السبعة؟ حسنا، هذا ما توقعته تماما، لهذا هم مهتمون بقريتكم. يحوي المسلسل شخصية رسمها تورياما ولم توضع في اللعبة، هي شخصية شهد، كما يحوي أيضا شخصيات أخرى رسمها تورياما خصيصا للمسلسل. ومن ناحية أخرى ثمة شخصيات من اللعبة
تجاهلها صناع المسلسل، أبرزها جد البطل الحداد فوشيرا. فقد جاءت أدوار شخصيات المسلسل باختلاف عن اللعبة، حيث فارس وسالي من نفس القرية، وخلال بحث فارس ورفاقه عن معلم الفرسان التقوا بالرحالة تمارا ورفيقها اليتيم عامر الذي تسببت قوات حران بمقتل والديه. عامر، انتظر لحظة. ماذا؟ كنت أفكر في سبب ترحالك مع تمارا تحدثنا في الأمر، أنت تعرفين السبب. أنا هنا كي أهزم حران. ألا تعتقد أن عائلتك قلقة عليك؟ لا، لأنهم غير موجودين. أجل سالي، والداي وأختي. عامر بناي. لا، وأنا السبب في هذا. طريقي واضح، إما أن أقضي على حران أو يقضي هو علي، ولا أكترث لما يحدث لي. المهم أن يهزم، هذا هو هدفي سالي. فهمت. آسفة لأنني سألت. فانطلق الأربعة في رحلتهم، ولاحقا تعرفوا على كل من مارو مارو وشهد. أما في اللعبة فأبناء القرية هم اليتيم فارس وجده الحداد، وسالي اليتيمة التي فقدت والديها في الكارثة السنوية، وعامر الوحيد من بينهم الذي ينعم بوالديه. وتبدأ اللعبة بحلول الكارثة السنوية، فتحيط بالقرية سحب بنفسجية ويتزامن معها خروج زعنفة قرش بري من الأرض يفتك بكل ما يقف أمامه. فيتجه الثلاثة بعد أحداث هائلة إلى قلعة حران، وهناك يملي عليهم صوت مجهول أن يبتلعوا الكرات المضيئة، وبسببها خرجت وحوش من ظلالهم. ولاحقا التقى الثلاثة بمارو مارو، ثم التقوا بتمارا المرتزقة التي أنكرت معرفتها بحران، وسايرتهم حينما سألوها إن كانت قد أكلت مثلهم كرة مضيئة. بين المخرج ماتسوشيتا أن الوضع في المسلسل التلفزيوني يختلف عن الألعاب، ففي كل حلقة أسبوعية من المسلسل لابد من بلوغ ذروة في الأحداث، لهذا استحدثوا عددا من الشخصيات وغيروا في ترتيب مجريات القصة. ففي اللعبة تصبح تمارا صديقة للفريق في النهاية، أما في المسلسل جعلوها حليفة للفريق من البداية، ومنحوها دور الراوي لتسهيل إيصال القصة وجعلها مفهومة. دعني أخبرك بشيء، معلم الفرسان الحقيقي لا يكشف عن نفسه أبدا، ولا يمكنك أن تصبح واحدا لأنك تريد. إن كنت ضعيف القلب ستستبعد، وإن كنت قويا لن تصبح فارسا لهذا فقط. أجبني الآن، ماذا ستفعل لو تحليت بالقوة بالفعل؟ ماذا؟ القوة؟ إن لم تتمكن من الإجابة عن السؤال لنفسك لن تبدأ رحلتك أبدا. وصف ساكاغوتشي قصته بأنها تحوي مفهوم الين واليانغ الصيني، ففي داخل البشر في قصته جانبان، أحدهما مضيء والآخر مظلم، ويتلقى البطل ضوءا خارجيا يجعل من ظله مقاتلا، ولاحقا خلال مغامرته يكتشف البطل وجود نور كامن في قلبه فيخرج منه ظله الحقيقي، وكلما ازداد النور سطوعا ازداد الظل قوة. أما في المسلسل فالوحوش لا تحتاج شيئا خارجيا لتنبعث من الظلال، بل على صاحب الظل أن يتقن كيفية استدعاء الوحش من ظله. سالي، سنخرج الظل. وكيف تقترح أن نفعل ذلك؟ أنا أعرف كيف. ظهر مسبقا عندما ضربتني على رأسي. فقط اضربيني بنفس القوة السابقة. مستحيل. هذا مهم. ارفعي المقلاع. نجحتي.
تلك المعركة لقد خططت لها، أليس كذلك؟ أنت كنت تعلمين أنه يمتلك تلك القوة، وكانت هذه طريقتك لإخراجها. إن أردت مدحي على هذا فلا بأس، لا تحاول أن تتوقع دوافعي، الأمر معقد. أدرك هذا، فقط أحاول أن أجعل الأمر منطقيا. أفهم هذا. سيبقى هدفنا هو نفسه، تدمير حران وإنقاذ هذا العالم مهما كانت الطريقة. هذا هو ما أريده. في كلتا القصتين سار الأبطال في رحلتهم وغامروا حتى حان الحدث الذي اقترحه تورياما لساكاغوتشي، الحدث المحوري الذي سيقلب موازين القصة، خيانة تامارا، التي يتبين في اللعبة أنها عميلة تخدم حران وتهيئ له رفاقها ليستولي على قواهم، ولكنها تتراجع عن خدمته وتنقلب عليه لتعود مع رفاقها. فتنتهي اللعبة برسالة مفادها أن الصداقة تتغلب على المصالح. وتلك هي النهاية التي أثرت في ساكاغوتشي. やっぱり今回やりたかったのは、最後こうエンディングまで行った時になんかね、こうあったかいこうエネルギーをもらえるような話にしたかったんですよね。やっぱりなんかいいゲームって終わって最後スタッフロールとか流れて電源切った後もなんかこう胸にジーンと残って、こうゲームから何かをもらったような気になれる時があって、どうしてもやっぱりそこにこう優しいなんか前向きなエネルギーを残したかったんで、まあそんな、まあ、いろいろもちろん悪いやつもいますし、裏切りもありますし、紆余曲折なストーリーあるんですけども、最後に本当にそんなあったかいものを残せる話になったと思います。هذا الحدث المحوري الذي قلب أحداث القصة في آخر اللعبة موجود في نهاية الموسم الأول من المسلسل، غير أن تامارا لم تكن عميلة عند حران. حمل الجنود السبع قوة غير اعتيادية، كانت قوى الظل. كل فرد يتمكن من إطلاق ظل بقوة كبيرة وبمهارات قتالية ممتازة. حركوا ظلالهم باسم الحقيقة وتغلبوا أخيرا على قوى الشر. وبعد انتهاء الحرب بين القوتين تم إخفاء قوة الظلال بعيدا. هدفنا إيجاد المنحدرين عن هؤلاء السبعة وتحريكهم مجددا. مهمة عاجلة، الشرير حران يهدد عالمنا. حران؟ انتبه، الجنود الذين هاجموا قريتنا كانوا... أجل فارس، إنهم أتباع حران. أوهمت تامارا رفاقها أن على المنحدرين من نسل جنود الضوء السبعة أن يجتمعوا، فكان الأبطال يبحثون عن الجندي السابع ظانين أنهم 6 جنود مؤكدين، وما كانوا يجهلونه أن تامارا لم تكن منهم، وكانت تبحث عن جنديي الضوء الأخيرين، وحينما عثرت عليهما ظهرت على حقيقتها معلنة الخيانة بهدف جعل قوى الظلام تطغى على قوى النور. إن أردت التكلم بصراحة قد لا أكون حتى حليفة لك. وعلى خلاف ما جرى في اللعبة لم تتراجع عن خيانتها حتى قضي عليها. بعد نهاية الجزء الأول من المسلسل واللعبة أخذت القصة منحا مختلفا بينهما، ففي اللعبة استمر الفريق كما هو بنفس المنوال الأول، يسعون إلى إيقاف طغيان الشرير الحقيقي نمام دون الخوض في الجانب الغيبي لوحوش الظلال. أما في المسلسل فالموسم الثاني
خصص لكشف مصدرها، وبدلا من جعلها وحوشا سفلية تتخذ ظلال بوابة لخروجها، كانت وحوشا سماوية. وبدا جليا أن جزءا كبيرا من تشكيل هذا التفسير استمده كاتب القصة من المذهب المكروه عند المسيحيين، مذهب الغنوصية، إذ يركز المذهب على فكرة الصراع بين المعرفة والجهل، بين الخير والشر، بين النور والظلام، ويرى أن بمقدور البشر أن يتعاملوا بالسحر وأن يسخروا القوى الخفية لسيطرتهم، وأن الغنوصي بيده أن يكتشف النور والظلام في داخله إن تسلح بالمعرفة. كما يرى المذهب أن الإنسان حبيس سجنين، سجن الجسد وسجن العالم المليء بالظلمات الذي تتسيده تنانين تحرس تلك السجون، ولعبور أبوابها لا بد من التغلب عليها، وهذا ما فعله بطل المسلسل في النهاية. للتنين الأزرق 3 قصص مصورة كلها من تأليف اليابانيين. القصة المصورة الأولى أو المانجا كما تسمى في اليابان نشرت عام 2006 قبل المسلسل، واسمها التنين الأزرق الحيلة السرية. ألفتها ورسمتها آمي شيباتا، وتحمل قصتها طابعا هزليا. أما المانجا الثانية فاسمها التنين الأزرق رال وجراد، وكانت من رسم تاكيشي أوباتا الذي كان آخر أعماله وقت ذاك مانجا مذكرة الموت لمؤلفها تسوغومي أوبا. ومن المعروف عن مؤلف مذكرة الموت أنه يكتب تحت اسم حركي، وذلك بسبب نظرية أتى بها كثير من اليابانيين، مفادها أن هيروشيغامو مؤلف ورسام مانجا الرجل المحظوظ لاكي مان أراد تأليف قصص جادة ومعقدة ولكن بعيدا عن اسمه، وبما أنه لقب بأسوأ رسام في المجلة أراد الاستعانة برسام محترف. تاكيشي أوباتا، وهما يعرفان بعضهما لأنهما بدأا نشاطهما في السنوات نفسها، واجتمع الاثنان عام 2003 في مانجا مذكرة الموت التي ألفها هيروشيغامو تحت اسم تسوغومي أوبا. وقد أكد ذلك أحد العاملين في مجلة شونين جامب نقلا عما سمعه بين زملائه حينما قال أن تسوغومي أوبا هو نفسه هيروشيغامو. وحينما سئل عن ذلك نائب رئيس تحرير المجلة راوغ في إجابته ولم ينكر. ثم بعد انتهاء مانجا مذكرة الموت في منتصف عام 2006 وقبل عودة مؤلفها بمانجا باكومان تحت نفس الاسم تسوغومي أوبا عام 2008، نشرت هذه المانجا للتنين الأزرق بين آخر عام 2006 حتى منتصف عام 2007، أي أنها جاءت تحديدا في الفترة التي غاب فيها المدعو تسوغومي أوبا. نظرا للغموض الذي اكتنف هوية مؤلف تلك المانجا للتنين الأزرق، بما أنه مجهول كتب باسم مستعار لا وجود له في أي روايات أخرى، رجح اليابانيون أنه نفس المؤلف، وأن كل تلك الأسماء هيروشيغامو وتسوغومي أوبا وتسونيو تاكانو تعود لرجل واحد يبدل اسمه كلما شاء، ويتعامل مع نفس الرسام ونفس المجلة، وتظل هذه مجرد تخمينات من الجمهور. قصة هذه المانجا تختلف كليا عن القصة الأصلية التي ألفها ساكاغوتشي، وليس فيها من قصته سوى أن للبطل رال تنينا أزرقا ملاصقا له واسمه جراد. وأخيرا مانجا معركة المدينة العائمة، ألفها كاتب سيناريو المسلسل، ورسمتها مخرجة الرسوم المتحركة للموسم الأول، مما جعل رسوم المانجا تطابق رسوم المسلسل.
وقد أضيفت لتلك المانجا شخصيتان جديدتان من تصميم تورياما، وتدور أحداثها حول ما جرى بين الحلقتين 22 و23 من الموسم الثاني. قد يظن من رأى التنين الأزرق أنه من ابتكار آكيرا تورياما، وبعد معرفة كواليس المشروع قد يعتبره البعض مساهما شارك في تأليفه، لكن تورياما لا يعتبره من مؤلفاته، حيث سأله أحدهم عام 2007 عن سر تعلقه في مشاريعه بكلمة تنين دراغون، فقال تورياما أنها مجرد مصادفة، وأن دراغون بول هو العنوان الوحيد الذي ألفه. وبعد انتهاء المسلسل استمرت اللعبة بجزئين أخيرين. تخلل تلك الفترة عمل تورياما في تصميم شخصيات لعبة دراغون كويست الجوكر، وحينها حدث ما خشيه تورياما، تشابهت التصاميم، وتحديدا شخصية هيرو الذي كان مطابقا لتصميم بطل التنين الأزرق. ブルードラゴンもロストデッセもラストストーリーもどれも思い入れがあって、もちろん続編を作れるならねやりたいっていう気持ちありますけど、まあそれぞれね続編をやるのがいいのか、今回のテラバトルみたいに新作をやるのがいいのかと思うと、まあ、なるべく逆に新作を作って。なかなか新作ってその世の中に出していくときは大変なんですけど、続編の方が逆に簡単なんだけど、なるべく新しいものをこう出し続けたいなって気持ちは強いですけど。في الأول من مارس عام 2024 توفي أكيرا تورياما، وتفاعل مع موته كثيرون، منهم شركة مايكروسوفت عبر حساب إكس بوكس، إذ عبروا عن تقديرهم جهود تورياما بطرحهم خلفية متحركة للتنين الأزرق. وفي الموقع الرسمي لدراغون بول استمر الرسام تيوتارو بنشر رسمة من أعمال تورياما كل شهر، كان من بينها رسمة للتنين الأزرق جاءت مصحوبة بتوصية من تيوتارو للجمهور أن يقرأوا مانجا معركة المدينة العائمة. وعبر هيرونوبو ساكاغوتشي عن بالغ احترامه لتورياما الذي علمه كيف يصير محترفا يقدر عمله. أما يوجي هوري زميله من لعبة دراغون كويست وكرونو تريجر قال أن نبأ وفاة تورياما فاجأه كثيرا، وأنه يعجز عن التعبير لشدة حزنه ولعدم تصديقه هذا الخبر المفاجئ. أما كازوهيكو توريشيما مكتشف آكيرا تورياما أوجز قائلا أن تورياما كان أفضل فنان مانجا. بعد مضي سنوات على هذا المشروع ما عاد ساكاغوتشي يذكره إلا ليستذكر زملائه الذين عرفهم منه، كما أكد أنه لا ينوي استكمال أي من ألعابه المنتهية. وحينما سئل عن ألعابه الأخرى التي يحبها بعيدا عن فاينل فانتسي تجاهل التنين الأزرق بأجزائه الثلاثة وذكر كرونو تريجر. 自分が働いたゲームの中でファイナルファンタジー以外に好きなゲームはありますか？何ですか？自分が作ったゲームの中で。やっぱりクロノトリガーが一番思い出が深いですかね。クロノトリガーest celui sur lequel la plus de souvenirs. ظل الملحن نوبو أويماتسو الأوفى لهذا المشروع، فما زال بين الفينة والأخرى يستمع إلى ألحانه للتنين الأزرق،